أكلة الفول دي عندنا مقدسة بالدنيا، بالدنيا كلها. مشاهير شارع شامبليون، فريد شاوي الله يرحمه سماه سعد الحرامي. عم سعد الحرامي أهلا بيك. مشهور بأنه الحرامي. الحرامي كده الحرامي زي الفول. فبصيت الأستاذ فريد شاوي، أنت قال له اقعد يا عم البور وريني تغلبني إزاي. خد عندك فول بالقشطة والمكسرات. يا جماعة اللي ما كانش فول بالقشطة ما كانش فول. فول بالجمبري ده بيدوخ. وفراخ وعجوة. إيه يلا نجرب مع بعض.